السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لماذا لم تترك السلامة كما فعل صاحبك العلم؟ هو ليس صاحبي بل هو عدو لدود منذ القدام. صدقت أيها العلم. لماذا لم تلق التحية؟ كيف سيلقي التحية وهي عنوان السلام وهو عدو السلام؟ هذا الجهل لا يأتي منه إلا المصائب. اجلسا. لماذا لم تجلس أيها العلم؟ لن أجلس بجانبي. في مجلس القضاء يجلس الخصم بجانب خصمه. نحن لسنا سواء، فإني باني الأرض وهو هادمها. وأنا لم أقل إنكما سواء. ولماذا تريد مني يا حضرة القاضي أن أجلس بجانبي؟ لأنه خصمك، والخصم يجلس بجانب خصمه وإن لم يكونا متساويين. حسنا يا حضرة القاضي. ما هي دعواك أيها الجاه؟ ليس لدي دعوة، أنا أدافع عن نفسي. أنا الذي رفعت الدعوة. هل لديكما محاميان أن أنصب لكما من المحكمة؟ لا أحتاج إلى محام، والحق لي وحجتي قوية. وأنت أيها الجاه؟ لقد رفع المحامون كلهم أن يدافعوا عني. ولن يقبل أحد أن يدافع عنك إلا الشيطان. هدوء. هل تريد لك أيها الجاه أن أنصب لك محاميان؟ نعم يا حضرة القاضي. هل يوجد لك في القاعة محامون؟ أنا يا حضرة القاضي. هل تقبل أن تكون محاما للجاه؟ لن أحرق سمعتي الطيبة بدفاعي عن الجاه. أيها الكاتب اخرج وابحث عن محامي في أورقة المحكمة كلها. هل لديك شهود أيها العلم؟ ما أكثر شهودي. الشاهد الأول، عرف عن نفسك وعدل بشهادتك. يا حضرة القاضي، أنت تعلم أن نور العلم موعظة الحرية. من تعلم هذا العلم عرف أنه حر، ولا يمكن أن يستمع لأحد أن يستبعده. فكل محامين يرفض أن يدافعوا عن الجاه يا حضرة القاضي. ترجع إلى مكانك. لا أحدا يدافع عنك أيها الجاه. تدافع عن نفسك. اكتب شهادة الحرية أيها الكاتب. أعد ما قلت مرة أخرى. أنت تعلم أن نور العلم موعظة الحرية. من تعلم هذا العلم عرف أنه حر، ولا يمكن أن يستمع لأحد أن يستبعده. الشاهد الثاني، عرف عن نفسك وعدل بشهادتك. أنا الكرامة يا حضرة القاضي. الجهل يجعل الإنسان يفقد قيمة، فلا يعرف قدرة فيعيش محامية. ولولا العلم ما كان الإنسان كريمة ولا كرامة. الشاهد الثالث، عرف عن نفسك وعدل بشهادتك. المساواة يا حضرة القاضي. الجهل يجعل الإنسان يرى نفسه فوق الناس فيتكبر عليهم، والعلم يرتقي الإنسان قبر الناس كلهم سواء. هؤلاء بعض الشهود عندك أيها العلم، فتكتفي بهذه الشهود أم لديك شهود آخرون؟
أجل يا حضرة القاضي، لدي شهود آخرون. فليدخل من طبقات شهود العلم. لقد شهدت لي بعض القيم النبيلة وهي الحرية والكرامة والمساواة، والآن سيكون شهودي من الناس. تكلم أيها المعلم. يا حضرة القاضي، أنا معلم، لولا العلم ما صرت معلما، وأدخلت تلميذا فأنار العلم قلبي وعقلي ثم صرت معلما، وأعلم الناس ولولا العلم ما عملت وما تعلمت. تكلم أيها الطبيب. يا حضرة القاضي، أنا الطبيب لن نبتل يا سيادة القاضي، لكن يكتفي أن نقول أولو العلم علم الذي هو من الله تعالى، لفقدت الأمراض بالبشرية، أنا سبب العلم إهمال البشرية. لقد استمعت للشهود الذين أحضرتهم، فألتقي أحد هنا وهو لم يشهد لك. أجل يا حضرة القاضي. من هو؟ أنت يا حضرة القاضي. أنا. نعم أنت يا حضرة القاضي. وكيف أشهد لك وأنا القاضي ولا يحق لي أن أكون شاهدا مع أحد المتخاصمين؟ إذ لم تشهد لي بلسانك فإنك تشهد لي بلسان حالك. وكيف ذلك؟ لولاي بفضل الله تعالى ما درست القضاء حتى صرت قاضيا تقضي بين الناس، ولولاي ما كانت لك هذه المكانة العظيمة. صدقت أيها العلم، لولاي بفضل الله تعالى ما كنت قاضيا وما كانت لي هذه المكانة العظيمة، وها أنا ذا أقف محبة وتقديرا وإجلالا لك. شكرا لك أيها القاضي على تقديرة العظيم لي. أين الشهود أيها الجاه؟ لقد جاء بعضهم وينتظرون السماح لهم بالدخول يا سيادة القاضي. أن يدخل شهود الجاه. الشاهد الأول، عرف عن نفسك وعدل بشهادتك. أنا الغرور يا حضرة القاضي، الجهل يجعل الإنسان مغرورا بنفسه، لا يسمع أحدا ولا يفهم لرأي أحد. الشاهد الثاني، عرف عن نفسك وعدل بشهادتك. يا حضرة القاضي، أنا التكبر، الجهل يرى نفسه فوق الناس فيتكبر عليهم، والتكبر يدفع الإنسان إلى الظلم، هذا كله بسبب الجهل. الشاهد الثالث، عرف عن نفسك وعدل بشهادتك. يا حضرة القاضي، أنا الأنصرية، الجاه أوجدني أنا الأنصرية، أفرق بين الشعوب وأمسك نسيجة الاجتماعية، وأنا سبب اشتغال الحروب. الشاهد الأخير، عرف عن نفسك وعدل بشهادتك. يا حضرة القاضي، أنا الجهل يختل العقول، وإذا قتلت العقول فإن الإنسان اسمه مجردا جسدا لا يعرف ما يفعل، لا يفكر تفكير السليم، وهكذا اسمه المجتمع المختلفة إذا تحكم الجاه. يا حضرة القاضي، هناك كثير من الشهود وأنت لم تسمع إلا 4 منهم. لا شك أن لديك كثيرا من الشهود الذين يشهدون على جرائمك الكبيرة، وإني لأعجب من وقاحتك كيف تفتخر أن لديك شهودا الذين لا يشهدون لك، بل عليك أنك مجرم كبير. ومن قال لك أنهم يشهدون عليك؟ بل هم شهود لي. كيف يكون الغرور والكبر والعنصرية والتخلف شهودا لك وأسماؤها وحدها تدعو إلى اشمئزاز والتخلف؟ وأنت أيها العلم تشمئز وتنخز منها، أما أنا أفتخر بها لأنها من نتائجي. الغرور والكبر والعنصرية والتخلف صفات قبيحة شنيعة
وكيف تفتخر بهذه الصفات المدمرة؟ وكيف لا أفتخر بها وغايتها أصلا تدمير البشرية. لا أعجب أن تسعى إلى تدمير البشرية، أنت سلاح الشيطان لتدميرها. نعم، أنا سلاح الشيطان الذي يقتلع به السلام والأمانة والتقدم والمحبة والإنسانية. ولماذا تفعل ذلك؟ لأني هو أقر الإسلام والمحبة والتقدم والإنسانية. أنا أحبها ولن أسمح لك لتدميرها. سأدمرها فأنا أقوى منك. لست أقوى مني، بل أنا أقوى منك، وأنت ضعيف جدا، ولكن الجاهلين جعلوك قويا، لولاهم ما عشت في الأرض يوما واحدا. نعم، هؤلاء أنصاري وهم جنودي وهم سر قوتي. أرأيت يا حضرة القاضي كيف يعترف الجهل بجهلي وجرمه بجرمي؟ بل أرأيت كيف يفتخر بها؟ نعم أرأيت واستمع، وقد أقر الجهل بنفسه فوجبت عليه العقوبة. ألا أيها العدل فاحكم بعدلك عدلك، جميع الملأ راضية. نزاع حدث بين علم وجهل، فكل يقول للسارية أنا العلم نور لمن نالني، وعز وفخر لطلابي. أنا الجهل ست البلاد قديما، وللآن ما زلت في ناحية، فبأسي شديد وعزمي حديد، فخلفت جل القرى خاوية. أنا العلم نور لمن نالني، وعز وفخر لطلابي. أقود الجميع إلى كل خير، وأنت تقود إلى الهاوية. أتنسى السلاح وتنسى الحروب بأسباب من أيها الداهية، وتفخر أنك خير الجميع وأنت لهم علة خالية. خسئت فإني لهم كل خير، وهذه نتائج أخوالية. فمني الطبيب ومني المدرس ومني المهندس من ناهية. زمان الجهالة ولا وراء، فليس لك اليوم من باقية. فعصرك هدم وعصري بناء، وبما الفخر يا أيها الطاغية. حكمت على الجهل للعلم فوزا، وقد كان بالضربة القاضية. فبالعلم زار الرجال الفضاء، وبالعلم كل الدول راقية. حكمه المملكة للجاه بسجن المؤبد. وهل تظنون أنكم قادرون أن تسجنوني ما دامت أن في الأرض جهلاء كثيرين؟ فلم تستطيعوا أن تسجنوني، وسوف أستمر بكم في تدمير البشرية، ولن أتوقف إلا إذا صار العلم الحاكم الوحيد في الأرض. كونوا معي كي نقضي الجهل قضاء تاما، فإذا قضينا عليه صاد